السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله وبالله وعلى الله توكلنا وبه التوفيق. كثيرة هي المواضيع اللي يمكن نطرقوا ليها هاد الأيام، ولكن المهم راه كنشوفوا بزاف ديال التعليقات على كثير من المواضيع في مواقع التواصل الاجتماعي. واليوم وانا كنتصفح مواقع التواصل الاجتماعي كان لقى واحد السيد على واحد المنبر من المنابر الرسمية ديال الدولة الجارة الجزائر اللي كينفذ الحقد ديالو على المغرب، وهذا ماشي هو الأول ماشي الثاني، وفي ميادين شتى ويحصرها على منابر إعلامية. بغيت نشارك معكم هاد الفيديو القصير اللي ما كيتجاوزش كدا 20 ثانية، ولكن كيبين إلى مدى وصل هاد الحقد ديال بعض الجزائريين. ما غاديش نقول كلشي جزائريين، لأن كنشوفوا بعض القنوات ديال بعض اليوتيوبرز وبعض صناع المحتويات على اليوتيوب ولا على مواقع التواصل أخرى اللي كيحترموا رؤوسهم وكيحترموا الجرأة وكيناقشوا بموضوعية إلى غير ذلك. ولكن كاين الكثير الكثير كثير من الجزائريين اللي الهم ديالهم هو المغرب وشتم المغرب وبلا حياة بلا ما يرعى بلا جرأة لا دين لا ملة لا ما عندك ما تفهم. دابا وما كيعرفوش بان داكشي اللي كتمنى للغير اللي راه كيرجع لك، لان كاين تما واحد الملاك. الا كنتي مؤمن السي محمد راه كيقول لك باللي معاك واحد الملاك فوق ما تعيطي لشي واحد بشي حاجه يا بالخير يا بالشر كيجاوب كيقول اللهم امين ولا، يعني راجع عليك، راجع عليك ديك الدعوه. وانا ما غاديش نرد عليك، ولكن غادي بواحد الطريقه اخرى، الجواب ديالي غيكون بواحد الطريقه اخرى. كاين تما امثله عربيه كثيره قريناها في المدارس، واليوم بغيت نزيد على ديك الامثله اللي هي كثيره اللي كتبدا افضل من، اكرم من، ابخل من، الى غير ذلك. كبحال مثلا اطمع من شعيب، اكذب من مسيلمه، اكرم من حاتم، زيد زيد زيد. غادي نزيدو ليها اليوم اكذب من جزائري او احقد من جزائري، وبطبيعه الحال بدون ان نعمم، لان كما قلنا تما كاين بزاف ديال الجزائريين كذلك، كنا كما قلنا في الاول كيحترموا ريوسهم، ولكن كاين بزاف اللي مبردعين وما عرفتاش كيحسبوا ريوسهم. نخليكم مع هذا المقطع القصير ديال هذا الناس والحقد ديالهم وعلى منبر رسمي حصرا. اول منتخب لحق ل Côte d'Ivoire وحيواجه حيلعب في الملعب اللي حيلعب فيه، تفهم بلي هناك امور تلعب في الخفاء في الكاف. واش نقول، ان شاء الله يخرجوا من الدور الاول. نتمناها bien sûr يخرجوا من الدور الاول. تتمنى انه يخرجوا من الدور الاول؟ bien sûr نتمنى المغرب يخرجوا من الدور الاول، وصلنا نتمنى ان شاء الله ما يجوزش كاع الدور الاول، ونتمنى ان شاء الله غير المشاكل داخل المنتخب المغربي. امر راي. نعم راي. نعم راي. واش قالوا مصر؟ شكرا راي. السلام عليكم.